Ok, donc je pense 15 sautes. D'accord. Ok. Donc نكملوا على لا بارتي عاد ندوزو التمرينات. مازال ما هضرنا على الكريتير ديال التيوريم ديال ابل والكريتير ديال ريمان. الصوت مزيان بعدا كيوصل مزيان. جو بونس الميكرو راه مزيان. اوكي دونك هذيك المره الا عقلتو فين وصلنا. شنو كنت باغي نديمونطري؟ كنت باغي نديمونطري لا ناتور ديال هاد السينوس دو تي سيغ دو تي، وكنت باغي نبين واش ابسوليومون كونفيرجونت ولا لا. دونك في الاول بينتها بانها الي كونفيرجونت، ياك درنا الكريتير دو كومباريزون كنعرف بان السينوس دو تي لا فالور ابسولي ديالها الي انفيريور ا 1. دونك هذا الشيء يمكن لي كومباري ب 1 سور تي او كاري. 1 sur t au carré, il est convergent, alpha est égal à 2, 2 est supérieur à 1, etc. etc. Donc, on a la convergence de sinus de t à t au carré. D'abord, on va dire absolument convergent. Et là, je dis que sinus de t, la valeur absolue, est convergente ou pas convergente. Et là, quand c'est convergente, on peut dire qu'elle est absolument convergente. Ou là, quand c'est divergente, on peut dire qu'elle est semi-convergente. OK? Donc, on a le sinus de t à 1. شنو كنا غادي نديرو هنايا؟ شنو كنا بينا؟ اوكي دونك هنايا غادي نحسب لا فالور ابسولو ديالها. دونك سينوس دو تي على تي كنعرف بان لا فالور ابسولو ديال السينوس كتكون كبر من السينوس او كاري. علاش؟ حيت السينوس كيكون انفيريور ا شي حاجه انفيريور 1 طلعتيها او كاري غتبقى غتزيد تصغر من الواحد، ياك؟ دونك ايماجيني السينوس دو تي هو ان دومي، لا فالور ابسولو ديال ان دومي هي ان دومي، ودرتي ال 1 demi au carré, donc هذيك هي 1 sur 4. Donc 1 demi il est supérieur à 1 sur 4. Donc هاد l'égalité خصنا نكون عارفينها نورمالمون ما بين السينوس والسينوس او كاري. وكنعرف بان السينوس او كاري قلنا هي ان ناقص كوسينوس دو تي على دو تي. دونك شنو خصني دابا نبين؟ خصني نشوف هاد ان موان كوسينوس دو تي على دو تي واش ديفيرجونت ولا كونفيرجونت. الا كانت ديفيرجونت والسينوس دو تي على دو تي شنو غتكون؟ شي حاجه كبر من ديفيرجونت غتكون حتى هي ديفيرجونت. اوكي دونك الا بينت هادشي اللي من هنا divergent, donc il y avait une certaine limite il est divergent, automatiquement il y a une valeur absolue de sinus de t à la t est divergent. D'accord? Donc هادشي اللي درت دونك قسمت هاد الانتيغرال هذا بينت بان دي تي على جوج تي هذا كنعرفوا ديال ريمان افيك الفا ايتيغال 1. اوكي وخلاص هذا بامكاني بلا ما نشوفوا هذا الكوسينوس دو تي واخا تا هو ساهل دونك بامكاني بلا ما نشوف اولا تا هو ندير الكريتير دو كومباريزون يعني ندير لا فالور ابسولي ديال الكوسينوس ديال دو تي مقسوم على دو تي اللي انفيريور او ايتيغال 1 sur 2 تي اكسيتيرا. اوكي دونك وصلنا لحد لهنا. دونك شنو بينا؟ لقينا بان دونك باش كون كونكلوزيون. اوكي دونك كون كونكلوزيون شنو قلنا؟ لقينا بان لانتيغرال اونتر 1 et plus l'infini ديال سينوس دو تي على تي دي تي مالها هذا لي كونفيرجون. باغ كونطخ شنو لقينا؟ لقينا لانتيغرال ديال لا فالور ابسولي ديال سينوس دو تي على تي دي تي مالها الي ديفيرجون. اذا شنو كنقول على هاد لانتيغرال؟ كنقول الي سيمي كونفيرجون ماشي ابسوليومون كونفيرج. كون لقيت لا فالور ابسولي حتى هي كونفيرج غادي نقول ابسوليومون كونفيرج. سي بون. دونك غنزيد نكمل ندير تيوريم دابيل ونعاود نرجع لي كريتير وندير دي زيكزامبل راه بحال دي زيكزارسيس ما كاينش فرق بين اكزامبل و اكزارسيس. داكور اوكي دونك كندوز للتيوريم دابيل. دونك شنو كتقول لي هاد التيوريم؟ كتقول لي الا عندك f une fonction de classe 1 donc une fonction continue sur a plus l'infini.
OK زائد خصها تكون بوزيتيف زائد décroissante خص يكون فيها هاد الشروط كاملين ويكون عندها دونك ايون une limite donc ayant une limite nulle en plus l'infini donc je vois le théorème je peux te dire et soit j'ai la fonction taille donc soit j'ai une fonction taille bien sûr continue sur a plus l'infini tel que la primitive. Donc, à des théorèmes, bien sûr des exemples. Ok, ajoutez-vous. D'accord. Tel que la primitive ديال هاد g يعني من a حتى ل x ديال g de t d de t est bornée ou la soit bornée. Donc, alors, je viens à la conclusion, il est quand même que j'ai les fonctions. Donc, alors, l'intégrale de f de t fois g de t entre a et plus l'infini, d de t, malo, je me radis écoute, convergent. OK. رجع l'exemple ديال قبيله نطبقوا عليهم دابا التيوريم هذه. دونك التيوريم هذه تسهل لي شي شويه تسهل لي الحساب. ما كاينش الصوت؟ لا راه كاين الصوت. كاين l'enregistrement كاين. سلوى رجع لك الصوت؟ شكون خصني نحط قدام هاد لي كومونتير هنايا غادي يضرب. سي بون شباب واش كلشي عنده الصوت؟ سلمى عاود خرجي ودخلي جو بونس راه كلشي عنده. اوكي سي بون الدراري؟ سي بون؟ نكملو؟ ميكرو واش نكملو ها هي. اوكي داكور دونك ندير غير الكاسك نسمع شكون اللي دخل شكون اللي خرج. هيدفون داكور اوكي دونك كنابليكي التيوريم على ليكزومبل ديال قبيلات. دونك الا كانت عندك السينوس دو تي نشوفوا واش كتفيريفي التيوريم فوا على تي فوا دي تي من واحد بلس لانفيني. اوكي دونك هنايا شكون اللي كتلعب الدور ديال اف وشكون اللي كتلعب الدور ديال جي. دونك اف ما تنساوش بان خصها تكون اول حاجه بوزيتيف ديكرواسونت وعندها اون ليميت نول في بلس لانفيني. دونك اف دو تي اللي غادي تكون هنا تكون هي ان سور تي. دونك ان سور تي راه كنعرف بان لا ليميت ديالها بلس لانفيني تيغال زيرو. كلشي متفق معايا لا ليميت ديال ان سور تي تيغال زيرو. Elle est positive, elle est décroissante. Donc, 1 sur t كنعرفها c'est une fonction اللي هي décroissante. Donc, هما الشروط محققين في f. وشنو هي g؟ هي sinus de t. Donc, هاد g شنو قلنا لا كونديسيون اللي خص تكون عليها؟ أول حاجة خلاص راه كونتينيو sinus كونتينيو. ولا بريميتيف ديالها كنعرف بأن لا بريميتيف ديال sinus هي غادي تكون بورني. سي بون؟ دونك هنايا يمكن لي نقول نيشان بأن لانتيغرال ديال هذا elle est convergente d'après هاد التيوريم دابل. دونك هذه ما فيهاش شي حساب خصك غير تبين بان هاد لانتيغرال اون فيت راه دو فونكسيون اف و جي. خصك تقلب على الاف اللي خصها تكون بوزيتيف ديكرواسونت
وعندها une limite bien sûr ما تنساوش هاد لا كونديسيون حتى هي une limite nulle في بلس لانفيني وهاد الجي الثانيه خصها غير تكون بورني ولا البريميتيف ديالها تكون بورني دونك تنشوفوها في دي زيكزارسيس باش نعرفوا كي نديرو جوج ديال التيوريم مي قليل فين كنخدم بهاد التيوريم هادي دونك يعني ما تركزوش عليها بزاف سي بون دونك هاد التيوريم كتلاحظوا بان هاد لانتيغراد حلاتو ليا في 2 سكوند عندك اف و جي دونك كتقول هنا بان اف هي ديكروسونت بوزيتيف ايو ان ليميت بلس l'infinité égale 0 g de t elle est bornée donc automatiquement sin de t sur t elle est convergente يعني ما كتضيعش الوقت بزاف داكور دونك ما عرفتش غندوز للكريتير جو بونس غندوز للكريتير ديال ريمان عاد ندوز لي زيكزارسيس اوكي دونك هنايا هاد لي دو كريتير هو اللي بقى نستعملهم بزاف دونك خصكم تركزوا شي شويه دونك هاد سيرتو هاد لي كريتير هادو هما اللي غادي نبقى نحتاج اول كريتير كتسمى لو كريتير دو ريمان اوكي دوزيام دونك هاد لو كريتير شنو كيقول ليا واحد كيقول ليا s'il existe donc s'il existe alpha supérieur à 1 tel que la limite donc هنايا باش نبين لا كونفيرجونس ولا لا ديفيرجونس اون رامني باش نحسبوا غير ان سامبل ليميت اوكي دونك زدت سهلت لو بروبليم دونك الا لقيتي لا ليميت ديال تي على بويسونس الفا فوا هذيك اف دو تي اللي انت اللي بغيتي تحسب الانتيغرال ديالها الا لقيتيها كيساوي 0 ضربتيها في تي على بويسونس الفا لقيتيها كتساوي 0 دونك كتقول اوتوماتيكمون alors l'intégrale entre 0 et plus l'infini donc هنا البوان انسيرتان هي plus l'infini ok donc l'intégrale entre plus l'infini ديال f de t d de t غتكون convergente خاص لي ديمونستراسيون الدراري هادو راه سال لي ديمونستراسيون ديالهم en plus il est absolument convergent ماشي غير convergent absolument convergent دونك لي ديمونستراسيون باش ما نضيعوش الوقت فيهم بزاف تنصيفطهم لكم في واحد البي دي اف والدراري ديال اس ام اي يركزوا حتى على لي ديمونستراسيون اوكي ولا لقيتي عاوتاني سي اكزيست دونك حنا هاد الفا سي موا كي لو شوازي اوكي دونك الفا ابخي غادي نشوف كيفاش كنسوازيو يعني غالبا كتاخذوا هو ان دومي ولا ان كار ولا 3 كار على حسب غير باش تسهل لا ليميت ديالك حيت هنايا خصني نحسب اون ليميت ياك دونك هاد الفا تو شوازي ان سوبيريور ا 1 في هاد الحاله الاولى يعني يقدر يكون 2 3 4 ابري لو شوا ديال لا فالور غير باش تسهل عليا لا ليميت ابري اوكي اما هاد الفا الى كيلكونك نورمالمون دونك الحاله الثانيه الا لقيتي عاوتاني واحد الفا سي اكزيست الفا انفيريور ايغال ا 1 تيل كو لا ليميت عاوتاني ديال تي على بويسونس الفا فوا ديك اف دو تي اللي بغيتي تحسبها انت لانتيغرال est égal à plus l'infini bien sûr ou le moins l'infini alors شنو كتقول l'intégrale entre 0 et plus l'infini ديال f de t dt est divergent. D'accord? Donc, on distingue le cas. Donc, on a au voisinage il y a plus l'infini. D'abord, on a le critère de Riemann au voisinage il y a A. Critère de Riemann au voisinage il y a le nombre A. Donc, A d'abord il fait le mouchki, mais c'est plus l'infini. واحد العدد A. Donc, ça هنايا يمكن لي appliquer. Donc, عاوتاني il a donc il a خديتي A ou B. Donc, عاوتاني s'il existe bien sûr هنا A هو اللي فيه المشكل يعني la fonction ديالك donc f ما تنساوش elle est continue sur par exemple AB donc AB بحال هكا AB donc A اللي عندي فيها المشكل هنايا ماشي B شنو قلنا فيك يكون بجوج بهم فيهم مشكل يعني ce sont des points incertains شنو كنديروا شكون اللي فكرني كنديروا شال كنديروا شال وكنحاول ندير انتيغرال كل واحد فيه بوان انسيرتان وحده ما يكونش بجوج بهم اولا ثلاثه دونك شال هي اللي كتحل لي المشكل باش يكون بجوج بهم انسيرتان دونك عاوتاني هنا كتقول سي لي اكزيست واحد الفا انفيريور 1 تيل كو لا ليميت كون تي دونك هنا بويسك انا عندي الفا بلس ا بلس دونك كون تي تنفير ا بلس ديال تي موان هذيك ا ديالك على بويسونس الفا فوا اف دو تي est égal à 0
Donc, là, l'intégrale, elle est absolument convergente. Je dirais convergent, mais plus elle est absolument convergente. La convergence absolue, elle est plus forte que la convergence. OK? C'est-à-dire qu'un absolument convergent, alors automatiquement convergent. Mais le contraire n'est pas juste. Il est quand convergent, alors ça implique qu'il sera absolument convergent. D'accord? Donc, la convergence absolue est plus forte que la convergence normale. Donc, alors, on a A P, f de t dt est absolument convergent. Donc, quand je vois qui fait donc, alpha supérieur à 1, tel que la limite, donc, tel que la limite t moins a à la puissance alpha f de t est égal à plus ou moins l'infini. OK? Donc, là, qu'est-ce que je elle est divergente. OK, nous avons les exemples. Donc, je pense à un mot bullshit. Donc, les exercices. OK, il faut les critères. Donc, nous خصكم تريزيميهم. علاش ضربت في تي على بويسونس الفا؟ حيت كنعرف بان تي على بويسونس الفا راه فاش يمشي ليه. دونك شنو معنى تي على بويسونس الفا فوا اف دو تي ايكال 0 لا ليميت كون تي تون فير بلوس انفيني. دونك اون فيت راه هنايا بحال اللي كندير اون كومباريزون مي اللي شويه مخبيه. دونك هذيك لا كومباريزون اللي كندير راه مخبيه. دونك انا نشرحها لكم ابري. دونك ندوزو لي زيكزارسيس. دونك كنحاول نخدموا لي زيكزارسيس هما اللي كيحلوا لنا لي بروبليم. دونك حاولوا تفكروا. كما قلت لكم عندكم دو شوا. توجور عندكم دو شوا. سواء تخدم بلا ديفينيسيون الا كانت لا بريميتيف سهله. دونك هنا لوغ 1 بلس تي على تي لا بريميتيف راه ماشي سهله. خصك دوز من لانتيغرال بار بارتي مشكله. دونك شنو غادي دير لا كومباريزون. غتكومباري. دونك كتمشي او فوازيناج. اول حاجه بعدا شنو كندير؟ كنقلب على البوان انسيرتان. دونك غنبدا معكم هذا. داكوغ. دونك هنا فين عندي المشكل؟ عندي في الان ولا في الزيرو؟ الزيرو اللي فيها مشكل حيت عندي الزيرو كاين اللي تحتها. اما الان ما فيها حتى شي مشكل. اللوغ ديال 1 زائد 1 هي 2 اللوغ 2 على 1 هي اللوغ 2. داكوغ. دونك عندي البوان انسيرتان ديالي. دونك 0 est un point incertain. دونك كنتعلموا حتى نريجيو شي شويه. دونك كنتعلموا نديروا حتى لي زاكسيون في ليكزام. اول حاجه كتقول له بان اف دو تي دونك لا فونكسيون t qui correspond au logarithme de 1 plus t sur t, mais là, elle est continue. Elle est continue sur gna 0 kharj, l'1 dakhel. Donc, on a un problème. Donc, on a un problème au niveau du 0. Donc, à dire point incertain d'IL. Or, je ne connais pas. Donc, on va utiliser l'équivalence. C'est au voisinage de 0. Donc, développement limité. Je ne connais le développement limité du logarithme de 1 plus t au voisinage de 0. Quand t est قريب ل 0. شحال كتساوي؟ Donc, اللي ما قراوش الديفلوبمون ليميتي خصك تعرف لي هاد لا فورمول. دونك لا فورمول ديال تايلور. دونك شنو كتقول لي لا فورمول ديال تايلور؟ كتقول لي بان اف دو اكس كتساوي اف دو ا زائد اف بريم دو ا فوا اكس موان ا زائد اف دو بريم دو ا فوا اكس موان ا او كاري على جوج فاكتوريال زائد وانت غادي اف 3 بريم. دونك هنا اف بريم 3 دو ا في اكس موان 3 على 3 فاكتوريال حتى توصل ل ان. دونك انت الا نسيت الديفلوبمون ليميتي مثلا اللوغاريتم ديال 1 بلس تي يعني شنو هو ليكيفالون ديالها او فوازين ديال 0 كتعوض هاد ا كتعوضها بالزيرو ياك. دونك شنو عطاك اف دو اكس؟ عطاك هي اف 0. دونك خصني نحسب اف 0 زائد اف بريم دو 0 فوا اكس. دونك انا غالبا ما كنحتاج غير نحدد هذا الاوردر هذا.
الا احتاجيت الاوردر الثاني عاد كنزيد اف دو بريم. اوكي دونك شنو كدير؟ دونك خصك تحسب اف دو زيرو يعني اللوغاريتم ديال 1 بلس، يعني تعوض هنا بزيرو. شنو تعطيك اللوغاريتم ديال واحد، هذه هي اف دو زيرو زائد اف بريم. شنو هو الديريفي ديال اللوغاريتم؟ يلا بعدا شكون اللي ما قراش هذا الديفلوبمون ليميتي؟ أنا ما قريتوش. اوكي هنا اف اس انسى برشيد. هنا داكور. يلا شنو هو الديريفي ديال اللوغاريتم؟ نسيتو الديريفي ديال اللوغاريتم ولا؟ زعما لوغاريتم عادي. اكس 1 سور اكس. دونك هنا غادي نحسب اف بريم ونعوض اكس بالزيرو. دونك ندير هنا دونك اللوغاريتم ديال 1 بلس تي بريم هو 1 دونك سور 1 بلس تي ونعوض تي بالزيرو. دونك شنو تجيني هي واحد. دونك ندير هنا واحد فاش غادي نضربها في اكس ناقص زيرو. اوكي دونك كنضربها في اكس. دونك شنو هو اللوغاريتم ديال 1 دونك هنا عندي تي دونك في تي. دونك شنو هو ليكيفالونس ديال لوغ دو واحد كنعرفوه هو زيرو. دونك هو مشى ليا. دونك كتبقى ليا غير تي. دونك انا لقيت ديفلوبمون ا لوردر 1 بلا فورمول ديال تايلور. سي بون. دونك الا مشيتي دونك هادو نورمالمون راه سوسون شي حاجه اللي هي يوزيال. اوكي يعني خصني نكون عارفها ما نحتاجش مي بويسك نتوما ما قريتوهاش غتبقى تستعمل لي هاد لا فورمول ديما سيرتو هاد لابارتي الثانيه. يعني غالبا نبقى نحتاج غير هاد الاوردر الاول. مسيو وي. نقدرش دير لنا شي ريزومي فيه كاع هادشي اللي غادي نحتاجو من ديفلوبمون ليميتي في وي دونك هادي اللي تحتاج غير هاد لا فورمول هادي غادي تحتاجو. راني صيفط لكم واحد البي دي اف فيه لي فونكسيون يوزيال مي غالبا قلت لكم الا نسيتو كتستعمل لي غير هاد لا فورمول هادي. يعني الا بغيتي مثلا بغيتي السينوس دونك كندير اكزومبل بغيت السينوس اكس بغيت نعرف شحال كتساوي او لا اوفوزين ديال زيرو شحال تكون كتساوي. دونك هنا عندي ليغاليتي ياك ليغاليتي الا كملتي حتى الاوردر حتى يعني مشيتي بعيد مي اوفوزين يعني غير فواحد هذا كيتسمى الاوردر 1 هذا كيتسمى الاوردر 2. دونك حنا غالبا كنكون كنحتاجوا غير هذا الاوردر 1 داكور. دونك غير حد هذا الاوردر كنستعمل هذا الفورمول. مثلا السينوس شنو غادي ندير؟ هي السينوس ديال زيرو زائد شنو هو الديريفي ديال السينوس؟ هو الكوسينوس وقلنا نعوض اكس بالزيرو ونضربها في اكس. شنو هي السينوس ديال زيرو؟ هي زيرو. الكوسينوس ديال زيرو هو واحد. دونك السينوس ديال اكس elle est équivalent à x quand x tend vers 0. C'est bon? وي مسيو سي كلير. داكور. من الافضل انكم ترجعوا يعني تشوفوا تخدموا شي ديزيكزيرسيس باش تضبطوا مزيان. بيان سور هذه اللي ديفيني جوست في واحد واحد البوان شي بحال الناس كيعطيني ديفلوبمون ليميتي هو ديال بلس لانفيني. دونك هذيك الساعه كندير شونجمون دو فاريابل باش كنردو الزيرو حيت حنا كنعرفوا لي ديفلوبمون ليميتي هو ديال واحد اوكي. الا كانت عندك لانفيني كتبوزي يو ايكال 1 سور تي كتردو الزيرو كدير ديفلوبمون اوفر ديال زيرو كما درت دابا وعاد في الاخر كتعاود ترد شونجمون فاريابل ديالك. داكوغ. دونك هنايا هادشي اللي قلنا اللوغاريتم. دونك اللوغاريتم ديال تي قلنا هو تي. اذا الا شديتي هذا وقسمتي هنايا على تي وقسمتي هنايا على تي دونك قسمتي هنا على تي وقسمتي هنا على تي تجيك هذه هي واحد. دونك اللوغاريتم ديال 1 بلس تي مقسوم على تي الى ايكيفالونت لياش؟ ايكيفالونت لواحد. اوكي تاك ستوب داكوغ. ايكيفالونت لواحد كونت تي وفيزين ديال زيرو. شنو كنعرف انا على واحد؟ واش الانتيغرال ديال الا حسبتي الانتيغرال ديال واحد لا كونستانت من ا حتى البلس من الزيرو حتى لواحد غيكون كونفيرجون ولا ما يكونش كونفيرج؟ دونك هنايا كاين واحد لا ريغل ما هضرتش عليها. نورمالمون هادي راها كونفيرجون ياك حيت هاد الواحد الانتيغرال ما بين الزيرو والواحد ديال واحد دي تي شنو غادي يكون؟ غتكون شي حاجه فيني ياك. الا درتي الانتيغرال ديال واحد دي تي اونتر 0 و 1
يعطيك هو t entre 0 et 1 هو 1 donc convergent. C'est bon. إذا بما أن هذا convergent donc اللوغاريتم دونك هذا الانتيغرال اللي عندي هنا هي convergent. ماشي بعض المرات فاش كتكون لا ليميت كتعطيك مثلا واحد العدد a ولا واحد دونك شنو كتقول بان لا فونكسيون ديالك دونك كتقول بان لا فونكسيون هنا كنهضر على لو برولونجمون بار كونتينيتي دونك كنقول بان لا فونكسيون t اللي هي اللوغاريتم ديال 1 بلس t على t كنقول عليها elle est prolongeable et donc prolongeable par continuité. OK en zéro. يعني انت بحال الا شنو معنات البرولونجمون؟ يعني كيكون عندك واحد البوان اللي فيها مشكل ولا حسبتي لا ليميت ولقيتيها اللي اكزيست في هذيك البوان يعني الليميت ماشي لانفيني اللي اكزيست دونك شنو كتقول هذيك لا فونكسيون ديالك راه برولونجابل بار كونتينيتي يعني راه بحال الا ديفيني في هذيك لا دونك سي لا ليميت اكزيست سا فدير راه ديجا ديفيني في هذيك دونك هنا كنهضر على البرولونجمون بار كونتينيتي ما عرفتش واش ديجا سمعتوه ولا لا دونك خليها انا ما عنديش ما ندير بهذا الشيء دونك اللي مهم عندي هنا الي كونفيرجن سي بون غندوز للجي 2 يلا شكون اللي عطاني فكره على الجي 2 دونك جي عندنا 2 زيرو هو البوان انسيرتان الزيرو عندي فيه مشكل دونك غنديروه اكس دونك هنا بامكاني نطبق لا ديفينيسيون يعني نديرو لو اكس وهنا ندير لانتيغراسيون بار بارتي مي حتى لانتيغراسيون بار بارتي يعني شويه صعيبه دونك ماشي صعيب هو ما تخرجكم ماشي ما تخرجكمش هنا غادي نستعمل هذيك لي كريتير اللي هضرنا عليهم قبيله ديال ريمان دونك فاش يكون عندك اللوغاريتم ديما فكر في ريمان هي اللي غادي يحل لك البروبليم اللوغاريتم ولا الاكسبونسيال اوكي دونك شنو غادي ندير شنو كيقول لي هذيك الكريتير اللي هضرنا عليهم في الكور قبيلات غادي نضرب دونك شنو اول حاجه دونك كنتعلموا حتى نريديجيو شويه دونك لا فونكسيون ديالي لا فونكسيون logarithme au carré de t mais là elle est continue sur 0,1 bien sûr 0 ما داخلش d'accord وفين عندنا le problème on a donc un problème في 0 en 0 اوكي دونك نرجع لكم غير الكور اخر حاجه درنا اوكي فين هي داكور اوكي نخليها هنايا دابا عندي فوازينز ديال ديال واحد دونك راني في الحاله الثانيه دونك الا لقيتي واحد الفا انفيريور ا 1 ياك وحسبتي هاد لا ليميت هادي ولقيتيها كتساوي 0 كتقول بان الانتيغرال ديالك اللي كونفيرج سي بون دونك نرجعوا دابا عقلتوا على هذيك دونك الا لقيتي واحد الفا صغير انفيريور ا 1 ولا ليميت ديال تي موان ا لا بويسونس الفا فوا هذيك لا فونكسيون ديالك كيتيغال 0 كتقول كونفيرجون دونك ما كاين مسال من هذه دونك دابا خصني نقلب على شي الفا صغير من واحد بيان سور كما قلت لكم انا كنشوازي هذاك الفا غير خصني نشوازيه باش تكون لا ليميت شويه معروفه دونك هنا غادي نشوازيه هو الغاسين دو تي دونك نشد غاسين دو تي انتم تعرفوا علاش غاسين دو تي في اللوغاريتم ديال تي قلنا او كاري دونك هذا الاو كاري نجيبوه على برا هذا شحال كيساوي قلنا هي تي على بويسونس 1 سور 4 في اللوغاريتم ديال تي دونك هنا الفا اللي اختاريت انا راه هو 1 دومي ياك اوكي دونك شنو غادي تجيني هنايا ما ننساش واحد الاو كاري شنو غادي ندير هنايا اوكي دونك غادي نحاول نبين كتعرفوا لا ليميت ديال اكس لوغ ديال اكس هذه كنعرفوها في الزيرو بوان اكس تونفير زيرو اي تيغال زيرو دونك خصني نبين اكس وهنايا اكس او لا يو هنايا يو دونك هنايا هاد تي يمكن لي نكتبها هي تي على بويسونس 4 ياك وخصني نضرب في واحد الكاتر هنا حيت كنعرفوا بان اللوغاريتم كيهبط لا بويسونس دونك هنا بحال عندك تي على بويسونس 1 سور 4 في اللوغاريتم ديال تي على بويسونس 1 سور 4 بان لكم علاش وي حيت الا هبطت البيسونس غتمشي مع 4 غتمشي دونك هذه متفقين هو هذه لا ليميت ديالها شنو فاش كتمشي تي الزيرو
راه كتمشي للزيرو. اوكي دونك في هذه الحاله دونك فاش كتلقى واحد لا فونكسيون في واحد لا فونكسيون دونك هنا سواء كنكتبوها بحال هكا دونك من هنا بامكاني يقول لي شنو راه كونفيرجونت ياك دابخي الكريتير. مشى عاوتاني بلاتي نشوف. اوكي دابخي الكريتير الا لقيتي الفا وحسبتي لا ليميت لقيتيها زيرو دونك كونفيرجون. دونك هنا اون فيت كاين اللي كيكتبها بحال هذا الشكل. دونك هنا كنهضر على لا فونكسيون اللي نيغليجابل. اوكي دونك كنقول بان اللوغاريتم دو تي مالو كيساوي واحد طو على 1 sur racine de t. Donc il حسبتي t à la puissance alpha fois واحد la fonction donc نكتبو en général. Donc il حسبتي t à la puissance alpha واحد la fonction f de t ولقيتيها t égale à 0. donc شنو كتقول؟ كتقول بان f de t هذيك f de t ديالك كتساوي طو على 1 sur t à la puissance alpha. يعني كتقول بان هاد la fonction مالها elle est négligeable devant f de t. OK ou en d'autres mots parce que تكون عندك f est égal à taux de g ça veut dire quoi ça veut dire que la limite ديال f على g فين غادي تمشي donc هاد g négligeable devant هادي يعني la limite فين غتمشي غتمشي لبلوس لانفيني لا بلاتي كنقول وي بالعكس f est égal à taux de g donc ناخذو دونك الا درتي هنا جي اف على جي وي دونك دونك باش ما نخلطوش جوج ديال الحويجات كاين ليكيفالونس وكاينه نيغليجابل. دونك هنايا فاش كتكون عندك نعاودو نكتبوها دوك تكون حيد هادي. اوكي نديرو اون جينيرال. دونك فاش كتكون عندك اف est égal au voisinage ديال واحد x 0 est égal à taux de g. دونك هذه كتقرا بان اف الي اولا جي الي نيغليجابل دوفون اف بلا ليميت. كيفاش كنعبر عليها بحال هكا الا كانت x تنفير x 0 فان لا ليميت ديال f de x على g de x est égal à 0. داكور. الحاجه الثانيه هي في ليكيفالونس. دونك فاش كنقول بان اف الي ايكيفالونت لواحد جي شنو معناتها اون بلا ليميت ça veut dire هنا au voisin ديال x 0 دونك ça veut dire quand x tend vers x 0 فان لا ليميت ديال f على جي شنو غادي تكون كتساوي هذا ايكيفالونت غتكون يعني بحال لي فالور ديالها تقريبا كيساويو هاد لي فالور ديال هذا. يعني درتي القسمه غتجيك il va tendre vers 1 حيت ils sont équivalents متشابهين au voisinage bien sûr ديال واحد البوان. C'est bon. وهنا كتقرا بان اف اللي نيغليجابل دوفون جي ماشي العكس ماشي جي نيغليجابل اف اللي نيغليجابل. دونك الا شفتو غير لا ليميت غادي تفهموها فوقاش تكون هاد لا ليميت تيغال زيرو سافي دير كو جي مالها خصها تكون شي حاجه اللي هي كبيره بزاف باش يكون لانفيرس ديالها اي طون فيغ زيرو. يعني اف غادي تكون نيغليجابل دوفون جي. داكور. دونك فاش كتكون عندك هاد النيغليجاب دونك هو الكريتير اللي هضرت عليه. دونك انا علاش خديت تي على بويسونس الفا حيت تي على بويسونس الفا راه شي حاجه معروف انتيغرال ديال ريمان. دونك ديما كنحتاجو تي على بويسونس الفا باش نقارنو به. علاش؟ حيت كنعرف بان دي تي على بويسونس الفا راه كتكونفيرجي فاش كتكون الفا اكبر من واحد على حساب لي انتيغرال بيان سور. يعني واش خدام بلوس لانفيني ولا من 0 ل 1. دونك راكم عارفين هادو. دونك عليها كنختاروا هاد الجي هادي دو تيل مانيير تكون هي لا فونكسيون ديال ريمان اولا هو الانتيغرال ديال ريمان اللي هو تي على بويسونس الفا. هنايا تي على بويسونس الفا بيان سور فاش يهبط لا ليميت هي 1 سور تي على بويسونس الفا. واش مفهوم هاد ليكيفالونس وفاش كنقولوا نيغليجاب؟ وي مفهومه. اوكي شنو كنت باغي نقول؟ داكور. حيد هذا بلاتي نحطها لكم قدامكم هنايا. دونك الا مشيتي لقيتي بان اف ايتيغال كما قلت لكم واحد طريف من جي يعني طو دو جي. دونك هنايا بامكاني نستنتج شنو يمكن نقول الا كان عندك
l'intégrale ديال G elle est convergente ديال هذا اللي داخل الطو elle est convergente يمكن لك تقول بان حتى F غادي يكون convergent. D'accord. وإلا كان F l'intégrale de F elle est divergente يعني هذا اللي دابا divergent فشنو يمكن لك تقول l'intégrale ديال G حتى هو غادي يكون divergent. D'accord. OK. D'accord. Donc هذا en fait هو راه بحال الكومبا حيت فاش كنقول لك F est égal واحد الطو ديال G دونك فاش كنقول لك F راه بحال الا قلت لك F inférieur ou égal à G هذا راه تقريبا بحال هذه اولا F inférieur ou égal واحد M fois G. دونك هذا راه كنرجع للكريتير ديال الكومباريزون. الا كانت هذا كونفيرجون ça veut dire هذا غادي يكون كونفيرجون والا كان هذا ديفيرجون ça veut dire غادي يكون ديفيرجون ياك. دونك فاش نقول لك F راه نيجليجابل devant G ça veut dire F راه toujours inférieur à G. سي بون. دونك باش تعقلوا على هذا دونك هذا بلا ما تحفظوهم ما طبقوا هذاك الشيء اللي كتكون في الاول ديال الكومباريزون. داكور. نتمنى نخدموا الماكسيموم ديال التمارين في لا سيونس. دونك انا بينت هنايا بان الغاسين ديال تي فوا اللوغ دو تي. دونك شنو قلنا هادشي كيعطيني كنقول بان اللوغاريتم ديال تي au carré est égal à quoi? Est égal à taux de 1 sur racine de t. ياك. دونك هادي كتامبليكي هادي 1 sur racine de t اولا دونك باش نمشيو شويه اولا كتقول بان racine de t log de t au carré est égal à taux ديال واحد وكتشتت الغاسين دو تي وكتجيبو لتحتها عندك الحق. سي بون. وشنو كتقول لي لو كريتير؟ شنو كيقول لك الكريتير عاد هضرت عليه قبيلات؟ الا كان هذا كونفيرجون كي امبليكي بان هذا الي كونفيرجون. و 1 sur racine de t c'est un intégral de Riemann كنعرفوا الفا est égal à 1 demi في الانترفال ديال 0 1 دونك كونفيرجون. دونك جيسبر يكون كلير هادشي. ندوز دابا التروازيام انتيغرال. نديرو جوج بلس لانفيني قلنا من je pense racine de x 1 sur racine de x log donc 1 sur racine de x log de x à la puissance 5. D'accord. يلا كاع نديرو هادي. دونك كما قلت لكم اول حاجه كنكتب بان لا فونكسيون ديالي اللي هي 1 sur racine de x logarithme à la puissance 5 de x مالها elle est continue sur 0 1 هنا عطاني جوج بلس لانفيني. اوكي دونك sur جوج اخرى ما فيهاش المشكل بلس لانفيني هي اللي فيها المشكل. دونك on a un problème خلاص بلس ولا موان لانفيني توجور ان بروبليم. هنا كاين شي وحدين كيزربوا كيشوف هنا بلس لانفيني شنو كيدير كيمشي يحسب لا ليميت ديال 1 sur racine de x log de x بلس لانفيني هي هذه تجيك الغاسين دو x بلس لانفيني هي بلس لانفيني لوغاريتم بلس لانفيني هي بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني هي بلس لانفيني و 1 sur شي حاجه بلس لانفيني هي زيرو وكيجي كيكتب لك نيشان مع ملي كيجيبوا هاد لا ريغل هذه كيقول بانها كونفيرجون. دونك هذا راه ما كايناش. داكور. اولا كيكون مثلا ليكسبونونسيال موان اكس ديت x entre 0 par exemple plus l'infini شنو كيمشي يدير كيعوض ليكسبونونسيال د x كيحسبها لا ليميت ديالها بوحديتها دونك هذا ما كايناش شي ريغل غتعطيني 0 دونك كيقول بان هذا الى كونفيرجون. هذا ما كاينش شي ريغل. تبتوا معنا. دونك شي واحد كان داير هذا هاد لا ريغل الا قديتيها نتايا خصك تعطي لي زارغيومون ديالك. اوكي. اذا شنو غادي ندير هنايا؟ يلا فاش خصني نضرب دونك غنرجعوا دونك شنو قلنا في بلس لانفيني غنرجع غير لو كريتير في بلس لانفيني الا لقيتي واحد الفا سوبيريور ا 1 tel que t à la puissance alpha f de t est égal à 0 دونك كتقول نيشان الي كونفيرجون. نقلبوا على شي الفا دونك ناخذوا دونك ناخذوا 3 4 حيت عندي على تحت واحد الان دومي. اوكي دونك كنضربوا ناخذوا الفا هو اكس هو لا بيسونس 3 4
Donc, on trouve la fonction ديالي x à la puissance 1 demi. Et quand alpha اللي خديت راه inférieur à 1. C'est bon. هذه شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني هي x à la puissance 1/4 مقسومة على اللوغاريتم de x à la puissance 5. Ou plus l'infini, هادشي فين كيمشي x à la puissance 1 sur 4 على اللوغاريتم de x. الا عقلت هذيك المره قلت لكم بان اللوغاريتم دي اكس فاش كنبغي نحسب الليميت بليس لانفيني هي الضعيفه كاع. يعني ديما كنشوف في لي زوتر كنخلي اللوغاريتم هو التالي، مثلا اكس على بيسونس 1 كارت كنعرف بان في بليس لانفيني هي بليس لانفيني، دونك كنجيني شحال كنكتب لها الليميت ديالها بلا ما تخدم لا اوبيتال لا والو. داكور. اذا الا كان هذا الشيء كيمشي لبليس لانفيني ça veut dire quoi d'après الكريتير ديال ريمان؟ اش يمكن لك تقول؟ نرجعوا للكريتير ديال ريمان. انا لقيت دابا راني في هذه الحاله ضربت في تي على بيسونس الفا، الفا راه انفيريور ايغال 1، دونك راني طبقت هذه الثانيه، دونك 3 كار راه انفيريور ايغال 1 ماشي سوبيريور، انا كنت واقع لي سوبيريور، وفاش حسبتي لها ليميت لقيتيها بلس لانفيني. دونك شنو كتقول على الانتيغرال ديالك؟ الي ديفيرجون، غير ديدكسيون، هنا كندير غير ديدكسيون. دونك جي 3 الي ديفيرجون، دونك هذا ديفيرجون. سي بون. دونك هنا كما قلت لكم هادو التمارينات هما اللي كيديروا لا ديفيرونس. يعني الا خدمتي التمارين بزاف خلاص الليميت بقى يجيو كلمه، يعني لا ليميت خصكم عارفهم ضابط لي ليميت ديالك باش ما تدوخش. انت كتبقى تبان لك الا درت واحد العدد الفا صغير من واحد واش لا ليميت تكون بلس لانفيني ولا زيرو. كنجرب مثلا 3 كار ولا شي عدد ان دومي، ولا غالبا كنختار سواء ان دومي سواء. دونك غير انت خصك تختار باش يعطيك بلس لانفيني شنو هو لو نومبر اللي تختار باش يعطيك بلس لانفيني. حيت الا اختاريتي هنايا اكس على بيسونس ان دومي، ان دومي حتى هي صغير من ان ياك، غتختزل لك هذه ان دومي مع ان دومي تبقى لك ان سيغ لوغاريتم، ولكن ان سيغ لوغاريتم il tombe pas vers plus l'infini qui tombe vers zéro. دونك هاد القضيه اللي هاد لو نومبر اللي اختاريتي انت ما مسلكش. سي بون. دونك انا اختاريت 3 كار، دونك الا اختاريتي 3 كار كتلقى بان كيمشي بلس انفيني، دونك هذا النومبر هذا راه مسلك و سي بون. دونك هذا تصوبوه ليا نتوما دابا. دونك عندي لوغا من جوج، دونك جي 4 من جوج البلس لانفيني ديال غاسين ديال لوغاريتم دو اكس، هنا اكس او كاري ولا لوغاريتم او كاري، دونك جو بونس اكس او كاري مقسومه على اكس ديت اكس. يلا شنو غادي ندير؟ دونك نتوما غادي تجربوا. خلاص البوان امبروب اللي عندي هنا عندي غير وحده اللي هي بلس لانفيني، دونك غنحط قدامكم لو كريتير او فوازيناج بلس لانفيني. دونك باش الناس تحفظوها او فوازيناج ديال بلس لانفيني. شنو قلنا؟ الا شديتي تي على بيسونس الفا ضربتيها في اف دو تي ياك، اختاريتي من واحد الفا قلنا سوبيريور ا 1 هنا في بلس لانفيني، لقيتي بان ليميت تيغال زيرو، دونك كتقول بان اف دو تي كونفيرج. وإلا لقيتي واحد الفا باغ اكزومبل انفيريور ا 1 ou est égal à 1 tel que t à la puissance alpha fois f de t plus l'infini كتعطيني soit plus soit moins l'infini، كتقول f divers. دونك سوا تبدا انت بهذا سوا بهذا، انت كتشوف هذيك الساعه عندك ميزانك. يلا شنو هو الفا اللي غنضرب هنايا، واين وحده غادي نختار؟ واش نختار الزيرو ولا نختار بلس لانفيني بلس او موان لانفيني؟ دونك هنا نفكر في ديما فكروا في الفا ايتيغال ان دومي. دونك الفا ايتيغال ان دومي، علاش ان دومي؟ دونك هنا نورمال هاد الاو كاري غير زايد هنايا، جو بونس هاد الاو كاري غير زايد هنايا ما غاديش ينفعني.
اوكي دونك هانتوما نشوف هذه، نشوف الثانيه، نحاول نبين الثانيه، حيت الثانيه اللي كتبان لي سهله. شنو غادي ندير؟ غادي نضرب في الغاسين دو اكس. غاسين دو اكس ça veut dire اكس ايكال الفا ايكال 1 دومي، ياك؟ في الغاسين ديال لوغاريتم دو اكس او كاري مقسوم على اكس. هذه شحال كتساوي؟ كتساوي غاسين، علاش درت في الغاسين؟ باش يبقى لي الغاسين تحت باش تبان لي الليميت سهله، مقسومه على غاسين دو اكس. وهذا اللوغاريتم ديال اكس او كاري، خلاص هنا الاو كاري جو بونس ما عليه حتى شي دور، حيت غادي يمشي ما، حيت اللوغاريتم ديال اكس او كاري هي جوج لوغاريتم دو اكس. سي بون، دونك نخليها بحال هكا احسن. اذا شنو غادي تجيني غاسين ديال لوغاريتم دو اكس سيغ اكس. هذه في بلوس انفيني فين كتمشي لي هادشي. دونك الدراري نتوما خصكم تكونوا عاقلين على ليميت ايزيال لوغاريتم دو اكس على اكس كيمشي للزيرو. علاش كيمشي للزيرو؟ شنو قلت لكم؟ اللوغاريتم مع عندك اللوغاريتم مع الاكس. الا عقلتوا على لي كورب اللي كنت درت لكم هذيك المره، شنو قلت لكم؟ شكون اللي كيطلع البلوس انفيني هو الاول؟ ليكسبونونسيال، موراه كاينه اكس على بويسونس ان، موراه كاينه الاكس، وعاد كاين اللوغاريتم هو الضعيف فيهم. دونك الا كانت عندك باغ اكزومبل ليكسبونونسيال مع اللوغاريتم كتنساه، اعتبره بحال اللي ما كاينش، كتحسب غير الليميت ديال ليكسبونونسيال اكس. في هذه الحاله عندي شنو عندي الاكس مع اللوغاريتم اكس. شكون اللي كبير؟ شكون اللي كيوصل لبلوس انفيني هو الاول؟ واش اللوغاريتم ولا الاكس؟ دابخي هاد لا ريغل ديالكم الاكس هو الاول حيت هو اللي كاين الفوق. دونك شنو كدير؟ هاد اللوغاريتم كتنساه، بحال اللي عندك غير واحد على اكس عوضو بواحد. وشنو هي الليميت ديال واحد على اكس؟ زيرو. سي بون. واش مفهومه هاد لا ريغل هادي؟ هادشي بيان سيغ فوازيان ديال بلوس لانفيني، لي زوط خصكم تحفظوهم، فوازيان ديال الزيرو. سي بون مفهوم هاد اللعيبه ديال لي كورب هادو. دونك هادي الا نسيتي كتخدم غير هاد لا تكنيك هادي. اذا انك شنو لقيت هنايا بلاتي؟ هنايا ما خرجتنيش هذه، حيت ضربت في واحد لو نومبر انفيرور ا 1 وما لقيتش بلوس موا لانفيني. دونك هاد الاول هاد الثانيه هادي ما صلحت لياش. دونك شنو غادي ندير؟ اول حاجه شنو كتعني الغاسين ديال لوغاريتم دي اكس على الاكس طون فيغ زيرو؟ شنو قلنا هذه؟ شنو كتعني؟ كتعني بان اللوغاريتم ديال اكس او الغاسين ديال لوغاريتم ديال اكس ايتيغال ا كوا؟ ايتيغال ا طو فوا غاسين دو اكس، ياك؟ حيت هنا عندك بحال الا عندك الغاسين دو اكس الفوقا، الغاسين دو لوغ، وتحت عندك الغاسين دو اكس. دونك قلنا فاش كتكون عندي اف على جي طون فيغ زيرو بلوس لانفيني، ça veut dire que f est égal à taux de g. متفقين؟ دونك الا قسمتي هنا على الاكس، بيان سور حتى هنا بامكانك تقسم على الاكس، كاين حتى شي مشكل. وشنو غادي تجيك هنايا؟ تجيني 1 sur racine de x. اوكي دونك هذه مزيانه، حتى هذه مخرجه، حيت هنا غادي تجيني ان طو ديال 1 sur racine de x. 1 sur racine de x كي دايره كونفيرجونت ولا ديفيرجونت في ال1 بلس لانفيني؟ شنو قلنا؟ 1 sur t على puissance 1 demi دي دو تي مثلا في ال1 بلس لانفيني كتكون كونفيرجونت هذه ولا ديفيرجونت؟ انتيغرال ديال ريمان هذا. هذا الميكرو شنو كيكون؟ بلاتي خصكم تعقلوا على ريمان. دونك لي زانتيغرال اوزيال اللي خصك تكون عارفهم واش كونفيرجون ولا ديفيرجون، يعني خصك تحفظهم، ما عندكش شي بديل. شنو كنت قلت لكم؟ في ال1 بلس لانفيني، ها انتم عقلوا على غير هذه، فاش كتكون عندك دي تي على تي على بيسونس الفا، شنو قلنا هذه؟
الفا الا عقلتو كنت قلت لكم بان الفا الا كانت ما بين او بلس انفيني سافي دير الفا مالها سوبيريور ا 1. شنو كيكون هاد لانتيغرال؟ كيكون كونفيرجون، سينو غادي يكون ديفيرجون. عقلوا نتا غير لوكا ديال كونفيرجون. وفي الحاله الثانيه هي فاش تيكون لانتيغرال اونتر 0 و 1 ديال دي تي على دي تي على بويسونس الفا. دونك هنا سولتك الفا، قلت لكم باش تعقلوا عليها بحال الا الفا كتنتمي لهذا المجال 0 1. الا كانت الفا كتنتمي لهذا المجال سافي دير الفا مالها الى انفيريور ا 1، وفي هذه الحاله كيكون كونفيرجون. سي بون. دونك هاد لانتيغرال هذا مالو الي هنا الفا شحال كتساوي؟ كتساوي 1 دومي. 1 دومي راه ماشي انفيريور ماشي سوبيريور راه انفيريور 1. دونك هذا الي ديفيرجون. سي بون. واش مفهوم؟ سي بون سي كلير الشباب؟ اوكي. دونك لي زانتيغرال اللي معروفين خصكم تعقلوا لي على هاد الجوج هاد، حيت هادو اللي كندير بهم لا كومباريزون. يعني هادو خصني نكون حافظهم باغ كور. مزيان، يعني ديما حط قدامك هادو في شي ستيكر. من عندي ساره ولا من عندك؟ الكونيكسيون كتقطع من عندي ولا من عندك؟ اما الشيء تكون من عندها حنا كنسمعك مزيان. اوكي داكور. دونك كاين هنا واحد لي زيكزارسيس. دونك هنا غادي نضبطوا مزيان الكريتير ديال الكومباريزون. يلا ماشي هذا ماشي هذا، هذا لا كاين تحت، نبدا بهذا. هذا الصعيب كاع بلاتي. اوكي قبل ما ندخل لهذا ندير هذا. دونك تنضبطو مزيان هذا سيرتو لو فوازيناج بلس لانفيني، يعني نستعمل كريتير دو كومباريزون. عاد ندوز لشي حاجه واحده اخرى تنضبط مزيان الكريتير. اوكي دونك هذا شي واحد يصوبوا ليه يبدا لي بجي 5. دونك هنا اول حاجه فين عندي المشكل؟ عندي بلس لانفيني. دونك شنو غادي نستعمل باش يكون بلس لانفيني وكيكون عندك دي بولينوم ولا غاسين ديال واحد البولينوم؟ غادي تستعمل ليكيفالونس، تقلب على ليكيفالونس، هي اسهل حاجه. اوكي دونك غنصوب لكم الاول عاوتاني. يلا خلاص كتقول بان اكس او كاري زائد 1 راكم عرفتوا دابا كونتينيو سور 0 بلس انفيني، وعندنا ان بروبليم في بلس انفيني. وشنو كنعرف؟ الا سولتك عطيني ايكيفالون ديال اكس او كاري بلس 1 وفوازين ديال بلس انفيني، مشينا غير بشويه وفوازين ديال بلس انفيني. ها انت شنو كدير نتايا؟ مثلا اكس راه قريب للبلس انفيني، يعني اكس واحد العدد كبير بزاف. 2 اكس. لا ماشي 2 اكس. شنو قلت لكم؟ ها انتم غير بشويه عليكم. عندك اكس ياك عدد كبير بزاف، يعني حيت دابا راه كنقلب هاد اكس فاش كنكتب عليه بلس انفيني سافي دير كو اكس اي طون فيغ بلس انفيني. واحد العدد كبير بزاف زدت عليه الاو كاري غادي يزيد يولي كبير، وزدت عليه الواحد هذاك الواحد كيولي نيغليجابل قدام. يعني هذا راه هنا ما درتش ديفلوبمون ليميت، راه قلت غير ايكيفالونت لاكس او كاري، راه كيشبه الاكس او كاري. واش مفهومه هذه؟ كنت قلتها لكم هذيك المره، قلت لكم في لي بولينوم شنو كناخذ البولينوم اللي عندها الدوغري الكبير، حتى باقي كلشي كنيغليجيهم دوفون هذيك الدوغري الكبير. مثلا كانت عندي اكس اس 6 زائد اكس اس 5 زائد 4 اكس اس 2، قلت لكم هذه او فوازين ديال بلس لانفين ايكيفالونت ا كوا؟ شنو قلت لكم؟ توجور كتاخذ الاس الكبير وكتهني راسك. داكوغ. وهذه ماتيماتيكمون كيفاش كنفهمها؟ كتكون بحال عندك واحد العدد كبير بزاف زدتي عليه واحد ولا نقصتي واحد ولا زدتي 100 ولا نقصتي 10000، راه كيبقى نيغليجابل، توجور نيغليجابل قدامه، بحال الا ما كاينش هذاك الواحد. نفس القضيه لتحتها. دونك اكس او كاري او اكس بويسونس 4 اكس او كاري بلس 1، هذا شنو غادي يكون؟ قلنا او فوازين ديال بلس لانفيني. بلس لانفيني كبير يعني اكس كبير بزاف، اما الزيرو ما صالحاش، غادي يكون قدام اكس 4. وإلا درتي لا غاسين هنايا
بيان سور عندك الحق طلعت انا لا غاسين هنا تعطيك اكس او كاري. اذا لا فونكسيون علاش كنقلب اللي هي اكس او كاري بلس 1 مقسومه على غاسين ديال اكس على بويسونس 4 اكس على بويسونس 2 بلس 1 مالها وفوزين ديال بلس لانفيني اللي ايكيفالون تاع اكس اس 4 اكس او كاري على اكس او كاري اللي هي 1. اوكي 1 بيان سور راه بوزيتيف حيت قلنا باش نستعمل الكريتير دو كومباريزون خص لي دو فونكسيون يكونوا بوزيتيف اولا دو سين كونستون. هذا راه الواحد راه خلاص عنده لو سين ديالو كونستون اللي هو بوزيتيف وهاد لا فونكسيون راه باينه بوزيتيف حيت الاكس او كاري راه بوزيتيف زدتي عليه واحد يبقى بوزيتيف قسمتي على راسين شي حاجه راه بوزيتيف. دونك راه عندي الشرط ديال ايسون دو سين كونستون. دابا هذا الواحد هذا واش انتيغرال ولا ماشي انتيغرال اونتر 0 بلس لانفيني؟ هي حسبتي لانتيغرال اونتر 0 و بلس لانفيني ديال واحد ديال اكس واش يعطيك لانفيني ولا يعطيك 0 ولا شنو يعطيك؟ يعطيك عدد كيعطيك بلس لانفيني ولا المهم لانفيني كيعطيك لانفيني يعني الي ديفيرجون. الا كان هذا ديفيرجون شنو كتقول لي لا غير كتقول لي حتى هذا غادي يكون ديفيرج. اسكو سي بون؟ دونك انا طبقت التيرم دو كومباريزون. نكتبوا هذا الشيء ولا فهمتيو؟ دونك غير بالنسبه لا ريداكسيون دونك انا كنركز مزيان حتى لا ريداكسيون خصها تكون ناضيه. دونك كتقولوا هنا فاش كتوصل لهاد ليطاب هذه كتقول لكم x يعني لا فونكسيون x واحد يعني اف دو اكس ايكال واحد حيت واحد راه فونكسيون كونستونت. اوكي مالها ني با انتيغرابل يعني الانتيغرال ديالها ما كاينش ني با انتيغرابل او لا الانتيغرال ديالها ديفيرجون. اوكي au voisinage bien sûr دابا هنايا في voisinage ديال بلس انفيني هي اللي فيها المشكل. on en déduit donc شنو كنستنتجو on en déduit par le théorème donc par le théorème de comparaison. Ok que G5 est diverge. C'est bon. Et la deuxième G6 يلا قول لي فين كاين المشكل في جي 6 شنو هما لي نومبر اللي فيهم مشكل. يلا فين عندي المشكل شنو هي البوان امبروبر؟ واحد هي الواحد. دونك انا كنفضل انني توجور ندير شونجمون دو فاريابل الا كانت عندي البوان امبروبر ديال مثلا ايتيكال ا واحد ا كيلكونك كنحاول نردها للزيرو باش نستعمل الكريتير ديال ريمان حيت كنعرف بان الانتيغرال اللي هضرنا عليه هذيك المره راه فين كاينين قلنا الا كان ما بين الزيرو والواحد ديال دي تي على بويسونس الفا وعندي من واحد بلس لانفيني دي تي على تي على بويسونس الفا هي هما لي زانتيغرال اللي كنقارن بهم غالبا. اوكي وهذا فين هذا فيه المشكل عندي المشكل في الزيرو ياك دونك حتى هذا غادي نحاول نرد المشكل في الزيرو. شنو غادي ندير دونك هذا اون فيت الا بغيت نزيد نعاود نكتبها هذا راه هو غاسين ديال 1 بلس تي 1 موان تي. اوكي اونتر 0 و 1 قلنا هو اللي فيه المشكل هذا المشكل اللي كاين في الان بغيت نردو في الزيرو. دونك شنو غادي نستعمل كاين شونجمون دو فاريابل دونك نمشيو غير بشويه 1 موان تي او كاري هاد الواحد بغيت تردو الزيرو دونك شنو تسيبوزي او هي تي ناقص واحد. اذا شنو هما لي فالور ديال او الا كانت تي تيكال واحد او شنو غادي تكون كتساوي غتكون زيرو والا كانت تي تيكال زيرو او غتكون هي ناقص واحد. اوكي دونك وغادي تعاوني ابخي باش نلقى علاش غنردو الزيرو حيت كنعرف بان غادي نستعمل الديفلوبمون ليميتي هنايا دونك ضروري خصني نلقى شي فونكسيون اوزيال في الديفلوبمون ليميتي وفوازيناج ديال زيرو. اوكي دونك هذيك شنو غادي ندير قلنا غادي نبوزي او تيكال تي موان 1 شنو غادي تجيني هاد 1 موان تي او كاري شنو غادي تولي غتولي هي غاسين ديال 1 موان او بلس 1 au carré.
d'accord, اللي هي 1 sur racine قلنا 1 moins u au carré moins 2u moins 1. هاد الان نمشي لي مع هاد الان شنو تبقى لي؟ تبقى لي 1 sur racine moins u au carré moins 2u. سي بون. وإلا عملت بواحد u دونك هنايا كيفاش يدير الحسيبات؟ دونك إلا عملتي بواحد u غتجيك 1 sur u 2 moins u. دابا u قلنا فين عندي مشكل في الزيرو، دونك u او فوازين ديال زيرو. هاد لا فونكسيون شنو غادي تكون ايكيفالونت لياش؟ ها انت عندك جوج، هذه ما يمكنليش نعوضها بالزيرو. اوكي متفقين؟ u ما يمكنليش نعوض هذه بزاف. غنشوف دابا هادشي اللي عندي هنايا، عندك جوج غنقسم منها واحد العدد صغير بزاف، دونك هذاك العدد يل طون فيغ زيرو، دونك يمكن لك تحيدو. دونك من هنا كنقولوا كنحيدوه. شنو تبقى ليا؟ هذا راه كيشبه، دونك شنو معنات ايكيفالونت؟ يعني كيتشبه لهاد لا فونكسيون هذه، يعني لي فالور ديال هادو راه قرابين لهاد لا فونكسيون هذه. سي بون. دونك فاش كيكون عدد كتعوض غير هذاك العدد. في بليس لانفيني كتكون كنستعمل هذوك اللي غير اللي هضرت عليهم قبيلات. واش مفهوم هذا؟ مثلا عندك 3 ناقص 0.0000001 هذا راه تقريبا كتساوي 3. وهنا هاد ايكيفالون تساوي راه تقريبا، راه كتشبه تقريبا شي شويه، غير تقريبا كنستعملها بوغ لي نومبر و ايكيفالون كنستعملها بوغ لي فونكسيون. داكور. اذا هذا قلنا هذه ندير هنا دابا تساوي، هذه راه هي 1 sur racine 2 fois racine de u. هاد 1 sur racine 2 راه كتنساوها. دابا كنشوف هذه واش كونفيرجونت ولا ديفيرجونت، فوازين ديال الزيرو. خلاص راه بوزيتيف، راه باينه بوزيتيف، دونك كتبوها لهم راه باينه بوزيتيف. دونك دابخي لانتيغرال ديال ريمان فاش كتكون عندك لانتيغرال، دونك دابا قلنا بان هذه الى ايكيفالونت لهذه. الا كانت هذه كونفيرجونت هذه غادي تكون كونفيرجونت، كانت ديفيرجونت هذه غادي تكون ديفيرجونت. اور شنو كنعرف على دي تي على يو على بيسونس اولا دي يو على يو على بيسونس 1 دومي اونتر قلنا 0 et 1. هذه واش كونفيرجونت ولا ماشي كونفيرجونت؟ هنا راه الفا ايكال 1 دومي، قلنا ان هذه لي كونفيرجونت، دونك لانتيغرال ديالي لي كونفيرجونت. ضبط شويه مزيان هادشي ولا مازال؟ دونك فاش كنقلب على ليكيفالونس او فوازين ديال بلس لانفيني شنو قلنا كنديرو؟ الا كانت عندي دي بولينوم كناخذ اكبر دوغري. الا كانت او فوازين ديال الزيرو دونك كتستعمل هاد لا ريغل. مثلا ايماجيني عندك x au carré plus x plus 1 fois x à la puissance 4 ناقص x à la puissance 2 plus 5 وهنا نديرو x. قلت لك هذه او فوازين ديال الزيرو لما تكون كتشبه شنو كدير؟ هنا ما يمكنلكش تعوض هنا بالزيرو، كتجي لهنا كتعوض بالزيرو، هذه بالزيرو تبقى لك هنا 1، دونك كتجيك هي x في 1، هنا بالزيرو هنا بالزيرو تبقى لك 5، دونك هذه راه كتشبه ل 5x tout simplement. Ok, je vois les questions. Ok. Donc, quel qui me chie le sauce, ما عرفتش علاش. اوكي واش مفهوم هادشي؟ الا ضبطتو غير هادشي جو بونس با يكون عندكم مشكل حتى في الاكزامان، يعني الاكزامان كيحط لك شي حاجه ساهله. ابري كيما قلت لكم التمارين بزاف، يعني هاد لي زانتيغرال خصك او موان كل نهار تخدم التمارين ديال لي زانتيغرال جينيراليزي، التمارين ديال لي زانتيغرال نورمال. غندوزو دابا الجي 7 نهضرو شويه على الطونجونطو. دونك جي 7 هي entre 0 et p sur 4 ديال دي تي على راسين ديال الطونجونت دو تي. توجا بقى نستعمل كريتير دو كومباريزون. يلا فين عندي المشكل؟ عندي مشكل في الزيرو، طونجونت فيها مشكل في الزيرو. دونك شنو كنقول بان لا فونكسيون ديالي اللي هي 1 sur racine tangente ديال تي قلنا il est continu sur 0 puis sur 4. وقلنا on a un problème en 0 هنايا tangente au voisin. دونك هنا غادي نستعمل الديفلوبمون ليميت حيت كنعرف بان الطونجونت دو x
وفوازيناج ديال زيرو اولا الديفلوبمون ليميتي ديالو وفوازيناج ديال زيرو شنو كيكون؟ شكون اللي عقل على الطونجونت؟ الطونجونت راه بحال السينوس كيكون تقريبا كيساوي اكس. إكس. اذا هنايا دونك 1 سور راسين ديال طونجون دو تي شنو غادي تكون؟ غتكون هي 1 سور راسين دو دو إكس. تي وفوازين ديال زيرو و 1 سور راسين دو تي مالها بلا خلاص. اول حاجه كنفيريفي واش بوزيتيف، كنعرف بان 1 سور راسين دو تي راه بوزيتيف. اوكي حيت قلت لكم فاش هضرت على لا ريغل خص لا فونكسيون تكون بوزيتيف. وشنو كنعرفوا؟ كتقول اي كوم يو 1 sur racine de u ou 1 sur racine de t, donc نكتبوها u مالها elle est intégrable d'après Riemann ou d'après les intégrales ديال Riemann est intégrable au voisinage ديال 0. OK, donc théorème de comparaison G7 مالها converge. D'accord. donc الدراري اللي مازال ما شادين لي ديفلوبمون ليميتي au voisinage ديال 0 حاولوا يعني حاولوا سواء تخدموا تمارين سواء ترجعوا لكلشي شويه. داكور. اوكي ندوز دابا للكات اللي فيها اللوغاريتم. دونك ديما فاش يكون عندك اللوغاريتم فكر في هاد لي دو كريتير اللي هضرت عليهم قبيلات. فكر في هاد الجوج هادو، هذا وهذا. هذا الا كان عندك اوفوازينج ديال بلس انفيني، هذا الا كان عندك اوفوازينج ديال واحد اولا زيرو قبل ما كيكون زيرو. داكور. يلا سير عندي جي 7 قلنا اونتر 0 و 1 ديال لوغاريتم دو تي مقسوم على دي تي على تي فوا دي تي. هنا عندي راسين دو تي. فين عندي المشكل؟ عندي المشكل في الزيرو، الزيرو في اللوغاريتم والزيرو في المقام. يلا شنو غادي ندير هنايا؟ شنو هو لو نومبر؟ دونك قلنا غادي نشد هاد لا فونكسيون ديالي غادي نضربها في تي على بويسونس الفا، وانا داك الفا اللي خصني نختارو غنختارو دو تيل مانيير باش تعطيني لا ليميت سوا الزيرو سوا بلس لانفيني. اوكي على حسب الالفا اللي اختاريتي. دونك انا غادي نختار باغ اكزومبل توجور كما قلت لكم دائما نختاروا سوا 3 سور 4 سوا 1 دومي سوا. دونك الا اختاريتي الفا انفيريور ا مثلا 3 سور 4 وقلت لك لا ليميت في الزيرو ديال هادشي شنو غادي يكون كيساوي؟ كون تي طون زيرو. نزيد نكمل بعدا نزيد نحسب. هادي شنو غادي تعطيني؟ تعطيني هي اللوغاريتم اولا هي تي على بيسونس 1 سور 4 اللوغاريتم ديال تي. اوكي هادي في الزيرو فين كتمشي؟ كون تي طون زيرو. دونك هنا راه بامكانكم ديروا هنايا 1 سور 4 باش تبان لكم اكس لوغ دو اكس وتضربوه هنا في 4 ياك. شنو قلنا اكس لوغ دو اكس فين كتمشي للزيرو؟ كتمشي للزيرو. دونك هادشي كيمشي للزيرو. اذا هنا لقيت لا غاكل. دونك رجع للكريتير على ما تحفظوا هادشي. دونك شنو قلت لكم؟ انا راه في هاد الحاله هادي الا ضربتي في واحد العدد انفيريور ا 1 ولقيتي بان لا ليميت ديال تي موان زيرو دونك اللي كيلعب الدور ديال هنا هو الزيرو تي على بويسونس هذاك العدد في اف دو تي تيكال زيرو شنو كتقول؟ كتستنتج نيشان لي كونفيرجونت. دونك كتجي لهنا دونك كتقول هذا الي كونفيرج. دونك الا ضبطتي مزيان هاد اللعيبات هادو هاد لي كريتير ديال ريمان غيتسهل عليك بزاف ديال الحوايج. الكومباريزون كتبان لي ساهله خصك غير تعاود تخدمها وتخدمها وتخدمها. وفوازين ديال الزيرو تكون فاش كيكون عندكم لي بولينوم كتعوض لي زيكس كاملين بالزيرو. الا كانت عندك مثلا اكس عامل هذه يمكن لك تعوضها بالزيرو سينات داك زيرو في هذاك الشيء كامل غادي يولي زيرو. دونك هذه كتخليها مي الا كانت عندك مثلا اكس ا اكس او كاري ولا زائد بي اكس على بيسونس 5 زائد واحد العدد كتخلي غير العدد والاخرين كامل كتنيجليجيهم كتحيدهم. هادشي هو فوازين ديال الزيرو. اوكي وفي بليس لانفيني فاش كيكون لي بولينوم شنو قلنا كنديروا؟ كنخليو غير الدوغري الكبير الاخرين كامل عاوتاني كنيجليجيو. واش مفهوم؟ دونك دابا نتوما اللي غادي تصوبوا لي هادو. يلا هذا شويه ساهل. الاولى ساهله الثانيه اللي فيها شويه دروينه. غتستعملوا ليكيفالونس فوازين ديال بلس لانفيني. وهنا كنعرفوا السينوس ديال 1 سور تي او كاري 1 سور تي او كاري اي طون فيغ كوا فاش كتمشي دير بلس لانفيني
دونك حنا انتما باش نفكروا في لي ديفلوبمون ليميتي كنعرفوا غير اوفوازيناج ديال الزيرو او لا اوفوازيناج ديال ا. دونك حنا نربطوا الزيرو كنعرفوا بان السينوس دو اكس اوفوازيناج ديال الزيرو كيساوي تقريبا كيساوي اكس ياك. هنا عندي 1 سور تي او كاري او لا اون جينيرال الا كانت عندك السينوس ديال اف دو تي كيما بغات تكون هاد اف دو تي غير خص هاد اف دو تي مالها طون فيغ زيرو. الا كانت كتمشي للزيرو ça veut dire que السينوس ديال اف دو تي راه تقريبا كيساوي اف دو تي. هادي جينيرال. هادشي اللي عندي هنايا عندي السينوس ديال اف دو تي وهاد اف دو تي مالها كون تي طون فيغ بلس لانفيني اي طون فيغ زيرو. واش كنهضر غير بوحديتي واش متبعين معايا؟ ما عرفتش واش انا كنت متبعين معاك متبعين. اوكي كلشي حيت باش ما يكونش الفيدباك كنتبربز ما كنعرفش واش كلشي غادي معايا. اوكي دونك حتى غادي نشوفوا النسبه واش فهمتوا كلشي ولا 60%. داكور دونك قلنا هنا غادي نستعمل كريتير دو كومباريزون باش يجي بلس لانفيني. دونك شنو قلنا سينوس ديال 1 سور تي او كاري فاش كتمشي لتي بلس لانفيني. دونك نتوما باش تهناو غتسيبوزي واحد يو تيغال باش تردها بحال هكا باش تردها للزيرو. شنو قلنا غنسيبوز ندير واحد يو تيغال 1 سور تي او كاري ونهني راسي. دونك سينوس دو تي سينوس دو 1 سور تي او كاري غادي يكون هو السينوس ديال يو و يو في هذه الحاله فين تمشي واش للزيرو ولا لبلس لانفيني. دونك هنايا يو il va tendre vers 0 الا مشات تي بلس لانفيني. دونك غتعطينا او. دونك هي يو ونعاود نرجع يو بالقيمه ديالها. دونك سينوس ديال 1 سور تي او كاري وفوازيناج ديال بلس لانفيني شنو غادي يكون كيساوي هو 1 سور تي او كاري. يعني ما كنحسبوش دي دو او صافي حيت كتحسب لا ما كنحسبش هنا كنقلب على ليكيفالون ما كنقلبش على ما كنديرش شونجمون دو فاريابل باش نحسب لانتيغرال نورمال. هذيك كنا كندير في لانتيغرال نورمال. علاش غلط. هنا غير بغيت نلقى ليكيفالون ديال السينوس ديال 1 سور تي او كاري بغيت نبينها راه هي 1 سور تي او كاري. اوكي دونك هذه راه هي 1 سور تي او كاري او فوازيناج ديال بلس لانفيني. 1 سور تي او كاري شنو قلنا كنفيريفي واش بوزيتيف. داكور وشنو كنعرف على 1 سور تي او كاري اونتر 1 et plus l'infini d'après Riemann entre 1 et plus l'infini. هذه كيف كيكون الفا شنو قلنا مالو supérieur à ولا inférieur à alpha est égal à 2 supérieur à donc هذا il est convergent. donc sinus ديال 1 sur t au carré il est convergent même pas de ligne يمكن لكم تخرجوه. داكور اوكي نشوفوا هاد لارك طونجونت عاوتاني. دونك هنا غالبا نخرجوا غير الكومباريزون نديروا غير ليكيفالونس نقلبوا على ليكيفالون. دونك نمشي عندي لارك طونجونت دو تي مقسوم على تي على بيسونس 3 بلس لوغاريتم دو تي. دونك عاوتاني بغيت نلقى ليكيفالون ديال هاد لا فونكسيون. دونك شنو كنعرف انا على لارك طونجونت؟ اول حاجه كنعرف لارك طونجونت فاش كتمشي تي بلس لانفيني. لارك طونجونت فين كيمشي لواحد العدد اللي هو بي سور 2. دونك هاد لارك طونجونت يمكن لي نعوضو نيشان بي سور 2 بويسك ماشي الزيرو بويسك ماشي بلوس او موان لانفيني. دونك عدد بي سور 2 غتبقى لي تحت تي 3 بلس لوغاريتم دو تي. داكور وي هنا عندي ها انتم شنو قلت لكم على اللوغاريتم؟ شكون اللي كيوصل بلس لانفيني دغيا واش تي على بيسونس 3 ولا لوغاريتم دو تي الا عقلتوا في هذيك لي كور؟ تي لا بويسونس 3. تي على بيسونس 3 يعني كنقول بان تي على بيسونس 3 هي اللي كتاخذ لا بويسونس هي اللي بويسون ديفون لوغاريتم. دونك هنا شنو يمكن لي نزيد؟ يمكن لي نقول بان هاد اللوغاريتم الى نيغليجابل ديفون تي على بيسونس 3. دونك كتجيني هي بي سور 2 على بيسونس 3. سينو شنو غادي دير الا ما بانتلكش هذه ولا نسيتيها؟ غتعمل دونك تجيك بي سور 2 قلنا لتحت غادي تعمل بهذيك تي على بيسونس 3 تجيك 1 سور لوغاريتم دو تي على تي على بيسونس 3. دونك هاد لوغاريتم اوفوازيناج ديال بلس لانفيني لوغاريتم ديال تي على بيسونس ان كنعرفوا كيمشي للزيرو. دونك غتجيك هي 1 زائد 0 وهنا تبقى لك بي سور 2 على بيسونس 3. دونك هنا اوفوازيناج ديال بلس لانفيني. سي بون en fait علاش قلت لكم قبيلات اون نيغليج لو تيرم في لي بولينوم يعني اللي كانت عندك اكس على بيسونس 5 اكس على بيسونس 4 زائد واحد الان مثلا قلت لكم هذه كناخذ غير اكس الكبيره حيت الا طبقت الا عملتي باكس على بيسونس 5 شنو غادي تجيك؟ غتجيك هي 1 زائد 1 سور اكس زائد 1 سور اكس 5 ياك. وهذه اوفوازيناج ديال بلس لانفيني. هذا اوفوازيناج ديال بلس شنو كيساوي؟ كيساوي 0.
هذا 0 هنا تبقى لي 1 في x5 هي x5. هادشي اللي قلت لكم قبيله في لي بولينوم كناخذ غير الدوغري الكبير، حيت طبقت هاد القاعده. نفس القضيه هنايا، هنا عندي تي لا بيسونس 3 مع اللوغاريتم. شنو كندير؟ كنعمل بالتي لا بيسونس 3 تجيني 1 زائد واحد الحاجه اللي كتمشي للزيرو. دونك هذه راه نيجليجيبل دوفون ل 1 حيت هذا كيمشي للزيرو. دونك 1 زائد شي حاجه قريب للزيرو راه تقريبا كتساوي 1. دونك كتبقى لي غير تي على بيسونس 3. وهاد تي على بيسونس 3 دونك شنو كنعرفوا على لا فونكسيون 1 سور تي على بيسونس 3 كي دايره؟ واش انتيغرال ولا ماشي انتيغرال؟ دابري ريمان بان تي على بيسونس 3 3 قلنا اللي سوبيريور ا 1 دونك كونفيرجون. دونك هذا كونفيرجون كيعطيني ان هذا كونفيرجون. قلت لكم غير اون فوا تخدموا التمارين بزاف وتعاودوا راه بقى يجيكم هذا الشيء بحال الماء، غير بحال اللي كنلعب هنايا. غير دابا اول مره كتكونوا شويه هي نورمال، اي حاجه كتشوفها اول مره راه كتخلع. مي ابري كما قلت لكم لونطرينمون سيرتو لاناليز غير تمارن، وكون متاكد بان التمارين اللي خدمتي راك غادي تلقاهم في لي زيكزام، حيت ما عندوش من يخرج لك. وعطيتكم واحد الكتيب ديال التمارين ما عرفتش واش كلشي وصلوا ديال 230 واقيلا بروبليم. دونك هذاك حاولوا تخدموه من ا حتى زد الا عندكم شويه الوقت، ديروا لو بروغرام ديالو فينيو بلوتو بوسيبل. يعني فيه فريمون دي زانتيغرال اللي هما زوينين بزاف، واغلبيه ديال لي بروف ديال لي فاك ولي زي فيستي كيحطوهم تما، وحتى ديال لي زانسان. Monsieur, ها متى غنبداو لي زيكواسيون ديفيرونسييل؟ جو بونس غادي تكون لا سيونس الجايه. دونك بويسك دابا درنا عطيتكم اون ديال ليكيفالونس على الكريتير ديال ريمان. لا سيونس الجايه غادي نديروا لي زيكواسيون ديفيرونسييل غادي نساليهم في ساعتين ديالها، وابري غادي ندوزو نيشان لي بروبليم. يعني لي بروبليم ديال لي زيكزامان، يعني غادي يكون اكزامان فيه التمارين ديال لي زانتيغرال، تمارين ديال انتيغرال جينيراليزي، وتمارين ديال لي زيكواسيون ديفيرونسييل. ما عرفتش واش كاين اللي عندي شي شابيتر واحد اخر ولا غير هادشي اللي كاين. اوكي حيت كاين اصحاب لي زانتيغرال دوبل تريبل، ما عرفتش واش كلشي كيديرهم ولا غير قلال داكشي. نورمال في البروغرام كاين، ما بقيتش عاقل شنو كنت كتبت لكم في البروغرام. نشوف الا باقي عندي هنايا، حيت حنايا دابا بدينا في لي زيكواسيون ديفيرونسييل باقي ما وصلنا كاع لي زانتيغرال، باقي ما بديناهمش. وشنو درتو قبل؟ لا بدينا نيشان، اول حاجه هي لي زيكواسيون ديفيرونسييل. دونك نتوما مازال معطلين. داكور. دونك نورمالمون كاين هذا الشيء، كاين لي زانتيغرال العاديين، لي زانتيغرال جينيراليزي. نورمالمون هذا هو الترتيب اللي خصو يكون لي زانتيغرال نورمال تعرفوا تحسبوهم، ابري كتجينيراليزي لا نوسيون ديال لي زانتيغرال، ابري عاد كدوز لي زيكواسيون ديفيرونسييل. علاش لي زيكواسيون ديفيرونسييل؟ حيت كتحتاج لي زانتيغرال او كتحتاج لي بريميتيف. اوكي دونك ديجا انت خصك تكون كتعرف تحسب لي بريميتيف بعدا قبل ما تدخل لي زو دي. سي بون. اوكي غندوز لهادي تقريبا درناها بحالها في الكور. مي هنايا شويه ديفيرونت. 0 بلس لانفيني ديال سينوس دو تي على تي، تي على بيسونس 3 دومي. اوكي دونك مال هاد لا فونكسيون اول حاجه خصني نحضي، قلنا لا فونكسيون سينوس دو تي على تي على بيسونس 3 دومي elle est continue فين في الزيرو مسدود وفي بلس لانفيني مسدود محلول. يعني فين عندي البروبليم اون زيرو اي بلس لانفيني، يعني عندي دو بروبليم اون فيت. دونك هنا خصني نقلب على ليكيفالون في بلس لانفيني وليكيفالون في الزيرو. شنو كنعرف على هاد لا فونكسيون هادي سي فونكسيون اوسيلون. عقلتو في الكور قلت لكم تريتينا واحد لابارتي سميتها غير لي فونكسيون اوسيلون. فاش يكون عندي سينوس والكوسينوس فاش خصني نفكر؟ خصني اول حاجه نفكر في التيوريم دو كومباريزون. علاش؟ حيت كنعرف بان السينوس هي توجور انفيريور ل 1. اوكي اولا كنقلب على لا كونفيرجونس ابسولو. دونك الا كانت لا كونفيرجونس ابسولو ايفيتونت سافو تاغي لي كونفيرجونت. يلا هذه الا بغيت نلقى واحد لا فونكسيون اللي صغر منها شنو غادي تكون؟ سينوس قلنا صغر من 1 والتي على بويسونس 3 دومي نخليه هنا. سي بون. وشنو كنعرف على 1 سور تي على بويسونس 3؟ دونك انا راه كنناقش لو كا ديال بلس لانفيني او فازي ديال بلس لانفيني. شنو كنعرف على
l'intégrale ديال dt على t à la puissance 3 demi au voisinage ديال plus l'infini. يعني هنا عندك plus l'infini وهنا عندك par exemple 1. هذا شنو كيكون مالو؟ يلا الفا هنا كي دايره الفا كبر من 1. قلنا الفا سافدير راه كاينه هنايا الفا. الا كانت هنا الفا سافدير هاد انتيغرال لي كونفيرجون. دونك au voisinage ديال plus l'infini ما عنديش مشكل. اولا نتوما كديروا كما قلت لكم كديروا العلاقه ديال شال ياك entre 0 و 1. دونك كتكتبوها هي 0 1 ديال sinus de t على t à la puissance 3 demi زائد 1 plus l'infini ديال sinus de t على t à la puissance 3 demi. دابا راني في هذه الحاله هذه اوكي قلنا بان هذا الي كونفيرجون. غنشوفوا دابا au voisinage ديال الزيرو. يلا au voisinage ديال الزيرو. دونك voisinage ديال الزيرو شنو كنعرف على السينوس؟ دونك السينوس راني شحال وانا كنقولها السينوس دو تي لي ايكيفالون تاع كوا كتستعمل ديفلوبمون ليميتي. اها تي كتجيني هنا تي وهنا 3 دومي غتولي 1 sur racine de 1 sur racine de t. قلنا كنفيريفيو واش بوزيتيف راه بوزيتيف 1 sur racine de t. وشنو كنعرف على 1 sur racine de t entre 0 و 1 واش انتيغرابل ولا ماشي انتيغرابل؟ الفا شحال كتساوي؟ قلنا فاش يكون عندك entre 0 و 1 ديال دي تي على t à la puissance alpha quand alpha est inférieur à 1 هذا كيكون convergent. دونك هذا il est convergent دونك هذا il est convergent. convergent زائد convergent شنو كيعطيني؟ كيعطيني شي حاجه اللي هي convergent. واش بدا كيوضح لكم هذا الشيء؟ وي يلا صوبوا لي نتوما دابا هذا هو لو كا شويه جينيرال مي تصوبوها ان شاء الله. دونك entre 0 et plus l'infini ديال t à la puissance alpha. هنا خصني نناقش الحالات ديال هاد الفا هذا ابري غادي نشوفو تي او كاري. دونك الفا كيلكونك يلا سير. دونك هذا بحال اللي قلتي انتيغرال بارامتريك عندي واحد البارامتر الفا. دونك خصني نبقى نديسكوتي واش الفا بوزيتيف واش على حساب. دونك فين عندي بعدا المشكل عندي غير بلس لانفيني ياك ويقدر يكون في الزيرو الا كانت الفا نيجاتيف ياك حيت الا كانت الفا نيجاتيف هاد تي غادي تهبط لتحت غتولي باغ اكزومبل الا كانت الفا مثلا موان 2 ياك ما نقدرش نعوضو بزيرو. دونك يكون عندك مشكل حتى بالزيرو. دونك اول حاجه غادي نديسكوتي لي الفا بوزيتيف باش نهنا بعدا من هاد لوكا هذا الاول. دونك دابا فين عندي بروبليم عندي غير بلس لانفيني الا كانت الفا بوزيتيف. دونك هادي هي البوان انسيرتان ديالي. يلا شوفوا شنو تعطيكم بوان انسيرتان. يلا قلبوا على ليكيفالون ديال لا فونكسيون فوزينج ديال بلس لانفيني تو سامبلومون. يلا نعطيكم مساعده صديق. وفوزين ديال بلس لانفيني شنو قلنا تي او كاري زدتي على واحد. هاد الواحد راه نيغليجابل دوفون تي او كاري. دونك هذا راه كيساوي تي على بلس غتولي تي او كاري. هذيك تي على بلس الفا نحاول نهبطها للحساب تجيني جوج ناقص الفا وهذا فوقاش يكون كونفيرجون. شنو كنعرفوا لي زانتيغرال د ريمان. دونك راني ما عرفتش شحال قلتها مره هذه ما بين واحد و بلس لانفيني. شنو قلنا هذا فوق من واحد. دونك المهم نكتب هنايا قلنا هنا الا كانت عندي الفا كبر من واحد يكون كونفيرجون. دونك هذا فوقاش يكون كونفيرجون الا كان جوج ناقص الفا. الا كان جوج ناقص الفا سوبيريور ا 1 يعني هادشي اللي خصو يكون يعني اللي فوق الطي. دونك هنا سميتو الفا انا يمكن لك تسميه بيتا. دونك تي على بويسونس بيتا باش ما تخلطليش مع الالفا ديال البارامتر. وهنايا قلنا بيتا سوبيريور 1 اوكي. دونك خص هذا يكون سوبيريور 1. دونك ها هي الحاله عاوتاني. دونك انا خصني ندرس الحالات. الا كان جوج ناقص الفا سوبيريور 1 سافي دير كو الفا مالو سوبيريور 1. دونك نحاول نكتب لها هنايا. دونك الفا الي انفيريور 1. وشنو قلنا حنايا الفا الي سوبيريور ايغال 0 يعني الا كانت الفا اونتر 0 et 1 في هذه الحاله غادي يكون كونفيرجونت. وإلا كانت جوج ناقص الفا انفيريور 1 يعني الفا تكون قلنا سوبيريور 1 في هذه الحاله غادي يكون ديفيرجون. دونك انا درست الحاله الاولى ديال الفا سوبيريور ايكال 0. سي بون كلشي مفهوم هذه. دونك هذا هو لوكاج الا فهمتوا هذه راه مزيانه راه ديجا بي. غندوز دابا الا كانت الفا نيجاتيف. هنا درست وقيلا جوبون ما درتش اوكي. دونك درست غير هذه هنايا الفا كبر من واحد اوكي. دونك انا ما عنديش نحصرها. غندوز دابا لوكا الثاني قلنا الا كانت الفا نيجاتيف.
اوكي دونك الا كانت الفا نيجاتيف شنو غادي يكون عندي قلنا مشكل غادي يكون عندي مشكل في الزيرو دونك اون ان بروبليم اون زيرو دابا اي بلوس لانفيني ماشي غير بروبليم واحد جوج ديال لي بروبليم ندوز اون بلوس لانفيني يلا دونك تقريبا غادي يكون عندي نفس لو كا دونك تي على بيسونس الفا على 1 بلس تي او كاري شنو غادي تكون كتساوي او فوزين ديال بلس لانفيني تكون هي تي على بيسونس الفا اولا 1 سور تي وي دونك هنايا هاد الفا نشوفوا لا شي اسيوس نردوها بوزيتيف يعني ندير واحد الناقص لا تبقى هي تبقى نفس لوكا ديال قبيلات دونك تجيك 1 سور قلنا الحساس بقى لي تي او كاري دونك تجيني 1 سور تي جوج موان الفا ديك الساعه ديسكوتي فوقاش كيكون كونفيرجون الا كان هذا اكبر من واحد فوقاش يكون يعني نفس الحاله ديال قبيلات اون زيرو دابا يلا هنا في الزيرو شنو غادي ندير شنو هي لابروكسيماسيون اللي يمكن لي ندير تي على بيسونس الفا على 1 بلس تي او كاري هذا كيمشي للزيرو الزيرو زدت عليه واحد شنو غادي يكون ايكيفالون لياش لهذا الشيء غيكون هو تي على بيسونس الفا على 1 ياك هادشي اللي قلنا كنعوض غير تي بزيرو تو سامبلومون وهذا قلنا كيساوي باش نردو كيشبه الريمان كيساوي 1 سور تي موان الفا وفوقاش هذا غادي يكون كونفيرجون دونك فوقاش هذا غادي يكون كونفيرجون قلنا الا كانت موان الفا مالها inférieur à 1 ça veut dire alpha supérieur à moins 1 supérieur à moins 1 bien sûr راه ما ننساش بانني في لوكا ديال inférieur à 0 يعني الفا خصها تكون محصوره ما بين ناقص 1 والزيرو ناقص 1 هنا خصني ندير اتونسيون دونك هنا في هذه الحاله كيكون كونفيرج داكور دونك هادو هما الحالات اللي عندك دونك فاش كيعطيك بارامتر خصك انا كيعجبوني لي زيكزيرسيس اللي يكونوا فيهم لي بارامتر حيت كتعلم بزاف ديال الحوايج ديسكوتي لي كا الا كانت هذه تكون هذه الا كانت هذه اكسيتيرا اوكي دونك جو بونس غادي نوقفوا هنايا عييت صراحه شحال باقي لي واحد لي فونكسيون هاد التاليين هذا حتى نعطيهم لكم نتوما غادي دونك هذا فيه حتى هما لي كا بزاف ديال لي كا دونك هنا عندك الفا وبيتا خصك ديسكوتي الفا وديسكوتي بيتا اكسيتيرا اكسيتيرا اوكي واللي ما عرفش انتيغرال اللي يسولني او نعطيكم هذاك دوفوار ديال السيمانه الجايه اللي عارف يصوبون داكور اوكي دونك عاد نصحوه صافي داكور يلا نخليكم كاين دي كيسيون باش امتى نصحوا داك الديد اللي عطيتينا داك ليكزام هذاك بان لي اغلبيه جاوب عليه صحيح دابا نكوريجي لكم ونصيفطو لكم احسن بلا ما نضيعوا السيونس كامله فيها دونك من الافضل دابا نكوريجي ونصيفطو لكم احسن صافي مي هذوك اللي صيفطوه لي اغلبيه جاوب على الصحيح كاين اللي ما عرفش دي زانتيغرال دونك دابا نصيفط لكم تالي شونجمون دو فاريابل اللي غادي ديروا صافي ميرسي اوكي يلا نخليكم كاين دي كيسيون بعدا قبل ما تمشي ابقى طرحوا لي كيسيون لي زيكزام قربوا يلا نخليكم مع السلامه يلا بسلام بسلامه انتو غير خاوله